بعد عني، ما فيك تبوسني. وليش ما فيني؟ أنا كارال لوترا وفيني بوس مين ما بدي. كيف؟ فيك تبوس مين ما بدك لكان. يلا روح بوس بنت تانية، ليش بستني؟ أنا ماني حيلا بنت، عم تفهم؟ أنت مانك حيلا بنت، أنت حبيبتي، قلت لك من قبل، مو هيك؟ بما إنه أنا هي حبيبتك، لكن ليش قلت لي إنه فيك تروح تبوس مين ما بدك؟ أوه. مو مهم. بفهم إنك غيرانة هلا؟ حلو كتير. مو صح. غيرانة؟ لا مستحيل، بريتا أورورا ما بتغار من أي حدا. أنت غيرانة. لا أنا ما بغار من حدا. بلا غيرانة. عم قلك لك ماني غيرانة. اسمعني، إذا رح تضل تغازلني رح أطلع من الغرفة فوراً. أنت قرر بدك يعني ضل ولا روح. حاج غزل وغير السيرة. بدي ضل غازلك. ماشي، لكن أنا رايحة. لا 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 لا، بعد عن طريقي. ما رح أتركك يا بريتا أورورا، ماشي؟ بتركك بشرط واحد. وشو هالشرط؟ لازم انتي تقلي لي 3 كلمات حلوين. شو هن هالثلاث كلمات؟ الكلمات اللي بيقولوها اللي بيحبوا بعضهم لبعض. حلو، قول 3 كلمات غزل لإلك. لأنه كل ما بتشوفيني انتي بتكوني بدك تقلي لي إياهم. هدول 3 كلمات غزل، قوليهم. إذا بتريدي كرمالي. لا. بلا. لا. قوليهم. هيك أنا قلت لك ما رح قولهم. بريتا كرمالي قوليهم. آخ منك. طيب رح قولهم، بس أول شي أنت لازم تغمض عيونك. بريتا الشقية، أنت ما تغيرتي. ماشي، وهي غمضت عيوني. ماشي.